ازيكم حبايب قلبي؟ النهارده هنعمل طريقه الصابون الصلايت من الزيت اللي احنا بنرميه بعد استخدامه، اللي هو بنعمل منه السمك او البطاطس او اي تحمير حاجه بنرميه. من النهارده مش هترمي خالص الزيت، وزي ما انتم شايفين النتيجه قدامكم عشان تتفرجوا على الفيديو وتعرفوا كل تفصيله، والنتيجه هتبهركم جدا جدا. بس اتفرجوا على الفيديو للاخر علشان ما يفوتكمش اي حاجه انا بقولها في الفيديو. يلا بقى نصلي على الحبيب المصطفى عليه افضل الصلاه والسلام، وما تنسوش تعملوا لي لايك وكومنت كده حلو زيكم، ومتابعه على صفحتي مطبخ ملك. وما تبقيش بخيله انك تعملي لي لايك، بتتفرجوا على الفيديو من غير ما تعملوا لي لايك ولا حتى كومنت كده حلو. يلا بقى نسمي بسم الله. اول حاجه هنا هوت انا بجيب كوبايه من الليمون، او انا بجيب قشر الليمون والبرتقال بسلقه، وباخد منه كوبايه من سليق قشر الليمون او البرتقال. ما عندكيش بقى سليق قشر الليمون والبرتقال، هاتي كوبايه الا ربع من الميه واعصري عليه ليمونتين 3، المهم يبقوا ربع كوبايه من الليمون. هبتدي ان انا احط كده هوت معلقتين من السكر ومعلقه من الملح، عشان دوت اللي بيخلي الصابون يصلب معانا. لازم تدوبي السكر والملح خالص وتأكدي ان هو داب. بتجهزي معانا ان هو كوبايه من البوتاص، لازم الكوبايه اللي هتعاير بيها الزيت هتعاير بيها البوتاص هي والميه. فهنا كوبايه من البوتاص، وخلي بالكم ابعدوا وشكم لان بيطلع ابخره وريحه مش بتبقى مستحبه خالص. واي حد بيبقى حامل يا ريت ما يجربش التجربه دي عشان غلط جدا للحوامل. اي نقطه هتطرطش عليكم ولا حاجه لازم تكونوا مجهزين جنبكم خل، عشان اول ما يعني لو نقطه حتى جت على ايديكم تحطوا خل عليها على طول. الاطفال ما يبقوش واقفين جنبنا خالص. بعد لازم نسيبه يبرد خالص، يعني لان هو بيسخن جدا البوتاص، فلازم نسيبه يبرد خالص خالص خالص، ما نشتغلش فيه وهو سخن. هنا هوت هجيب دولت الزيت بتاعي حوالي 7 كوبايات او لترين، اللي هم بيبقى ازازة الزيت العادية اللي هي 800 جرام دي. بنحط منها ازازتين من الازايز اللي هي 800 جرام. تمام. لازم نصفيه. طبعا الزيت ده بتاع سمك، بتاع بطاطس، بتاع فراخ، بتاع اي حاجه، حوشيه في ازازه، ولازم تكوني مصفياه. ايا كان درجته ايا كان ريحته مش هيأثر خالص خالص. هنا هوت انا بحط الزيت في الطبق زي ما انتم شايفين كده هوت، وعايرته قدامكم. وهبتدي ان انا اجيب بقى الخليط بتاعي اللي هو بتاع البوتاص دوت. بعد ما بارد خالص خالص هبتدي ان انا اضيفه على الزيت، ونبتدي ان احنا نقلب بقى بمضرب عادي، بمضرب كهرباء، بهاند بلندر، مفيش اي مشكله خالص. انا بقولك ايه ابسط الطريقه بتاعتنا. هتجيبي المضرب العادي جدا وابتدي قلبي. هنا دي كوبايه من الصابون السائل، لازم يكون نوع حلو، فيري مثلا او بريل. يكون نوع حلو. ممكن تستبدليه وتحطي كوبايه من مسحوق الغسيل، اي نوع مسحوق غسيل يدوي حطي كوبايه. هنا دي المفروض تحطي نص كوبايه من النشا، انا نسيت وحطيت كوبايه، بس هي مش هتفرق خالص جدا في قوام الصابون، بالعكس انتوا هتشوفوه في الاخر. نص كوبايه. ابتدوا ان انتوا قلبوا كده ونزلوا الحروف من كوبايه النشا. انا المفروض نص كوبايه من النشا صغيره، انا حطيت كوبايه نشا. ما اثرش خالص جدا، بس انا بقول لكم انتوا كل ما بتزودي النشا بيربط معاكي اكتر. لازم تفضلي تقلبي فيه جامد جدا لحد ما تحسي ان القوام بيتقل تحت ايديكي. هنا هتجيبي ده كيس كروليكس الوان، انا حطيت نص كوبايه منه. ممكن تضيفي الكيس كله، مفيش اي مشكله خالص. انت بتحطي مواد حافظه او ماده حافظه للصابون دوت، زي اللي بنشتريه من بره. دي حاجه بتخلي الصابون حلو معانا. هنا حطيت معلقتين من الجليسلين عشان خاطر ان ايدينا لما بنيجي نصبن بيه اللي عندهم حساسيه من البطاطس. عندك بقى اي معطر برتقال، ريحه برتقال او ريحه ليمون حطي. ما عندكيش حطي اي نوع معطر انت بتحبيه، مثلا بتمسحي بيه، حطي منه ايه كميه كده هو عشان يدي الصابون الريحه. عايزه الصابون لونه يبقى اصفر وحطي لون اصفر، مش عايزه خلاص. انا نسيت وحطيت لون برتقاني فقلب معايا بني. ان اللون البرتقاني ده انا بحسبه اصفر فطلع ان هو برتقاني، فطبعا قلب معايا بلون كده عامل زي المشمشي يعني. تمام. هنا بجيب الهاند بلندر عشان اتاكد ان النشا مفيش اي تكتلات خالص، واقلب فيه لحد لما يتقل ويبقى قوامه زي كده البشاميل بتاعنا بالظبط. زي ما انتوا شايفين كده قوام تقيل وبيتكلم عن نفسه. ممكن تقلبي اكتر من كده بس هيتصلب معاكي. فانت بتجيبي اي صينيه تفردي عليها كيس بلاستيك وتحطي، او مثلا ما عندكيش جيبي الازايز بتاعه الزيت او ازايز الخل، اي ازايز عندك ممكن تمليها كده زي ما انتوا شايفين، بس تكون نظيفه ومتنشفه، وامليها بقى.
وحطي فيها الصابون ده عشان لما ينشف هتبتدي ان انت تقطعيه. انا في الوقت دوت للامانه كنت محضره كيس اللي هو فانيش ابو 5 جنيه، سواء جل او اللي هو البودر. بس للاسف انا نسيت احطه، بس مع ذلك هوريكم الفيديو في الاخر ان الصابونه بترغي وكويسه، هو ما اثرش خالص في الكواليتي بتاع الصابون. بالعكس احنا بندي حاجة بتعلي الرغوة وبتعلي الريحة بتاعت، وكمان بتحفظ لنا الصابون. انا حبيت اقول لكم الخطوة ديت لان انا نسيته، كنت حاطاه جنبي ونسيته. بصوا انا بوريكم النتيجة هي قدامكم، ان انا بصوا الطبق ما فيهوش الا يا دوبك لحوسة. حطيت شوية مية وبوريكم الرغوة بتاعته، جبت سلكة اهي وبوريكم ان هو بيرغي، يعني هو لسه لا اتصلب ولا لسه اشتغل. بس يعني بصوا ولا كمان حرق ايديا عشان البطاس، الناس اللي بتقول بيحرق الايد، لا بالعكس. بس احنا ليه بنقول بنخلي الصابونة تنشف؟ بصوا بيرغي ازاي. يعني النتيجة الحمد لله مضمونة ان شاء الله. بتسيبيه لتاني يوم وتبتدي ان انت تفكي العلب وتقطعيه. انا طبعا الحته دي اتمسحت من عندي، بس ده تاني يوم انا فكيته ورحت ايه قطعته زي ما انتم شايفين كده. لازم تسيبيه 5 ايام. ادي هو كيس الفانيش اللي انا بقول لكم عليه ابو 5 جنيه تحطوه. انا ما حطيتهوش للامانه، بس هوريكم ان هو الرغوه عندي حلوه. بصوا اللون دوت اللي طلع لي، يعني طلع لي لون كده لونه مش هنا. هجيب بقى بتسيبيه لازم 5 ايام، انا هنا هو ده تاني يوم. بصوا جبت السلكة وبس، هي مرة واحدة اللي أنا مشيت عليها بالصابونة، مرة واحدة والله، والمية قدامكم شفافة ما فيهاش أي حاجة. شايفين الرغوة؟ عندك بقى شرابات بتبقى بتاعت الولاد متوسخة بالصابون ده، عايزة تغسلي في الغسالة العادية تبشري الصابون ده او تنقعيه في كوبايه ميه، هيدي كده شكل زي الزلال، او يعني تقيل زي المهلبيه كده. تغسلي بيه، تغسلي بيه السجاد، تغسلي بيه السيراميك، تغسلي بيه اي حاجه، الياقات تحت الابط بتاعت التيشيرتات او الياقات القمصان، هتخليها قشطه. الصابون ده حلو جدا، ريحته حلوه جدا، بيرغي بطريقه يعني عايزه اقول لكم حلو جدا جدا، رغم ان انا ما حطيتش الفانيش. بس اهو بصوا بيرغي ازاي في ايديا، يا دوبك بمشي عليها الصابونه. سيبوه بقى 5 ايام، اسبوع، اسبوعين، انسوه شويه لحد لما ينشف قوي عشان ما يبقاش طري جدا، وهتلاقوا النتيجه هتبهركم. لو عجبك الفيديو حسيتي ان انت استفدتي، اتمنى منكم تعملوا لي لايك وكومنت كده حلو زيكم، واعملي لي متابعه على صفحتي مطبخ ملك، واشتراك في قناتي مطبخ ملك على اليوتيوب، وفعلي الجرس للكل، وقولوا لي بتتابعوني من انهي بلد.